يعطيكم العافية جميعا. إن شاء الله هاي راح تكون المحاضرة الرابعة من مادة الفارماكولوجي ل سيستم ال RS. بسم الله الرحمن الرحيم. هاي المحاضرة راح تحكي عن اللي هم ال Treatment of Allergic Rhinitis، اللي ما بعرف بصراحة شو اسمه بالعربي، زائد الكف اللي هي إيش؟ القحة أو السعال. طيب إيش الألرجيك راينايتس؟ هلا بقول لك الألرجيك راينايتس هو بيكون عندنا زي التهاب، انفلاميشن. وين هذا الانفلاميشن؟ من اسمه راينايتس او راينو، راين اللي هو النوز، يعني الانف بالعربي. فبيكون عندي انفلاميشن بالميوكس ممبرينز الموجوده وين؟ بالنوز. تمام. طيب ايش طبيعه هذا الانفلاميشن؟ طبيعه هذا الانفلاميشن انه له شقين. الشق الاول الرجيك من اسمه، والثاني بيكون عندي ايش؟ انفلاميشن. فاللي بيصير كالتالي، انه انا بيجي عندي ايش؟ الرجن، اوكي، بيدخل وين؟ مثلا على منطقة النوز في البيشنت هذا. بيروح هذا الالرجن بيعمل لي ايش؟ الرجيك ايش؟ رياكشن، زائد شو؟ انفلاميشن. انفلاميشن يعني ايش؟ هيصير عندي سيتوكاينز ريليز، والسيتوكاينز ريليز هاي شو راح تعمل لي؟ غالبا راح تعمل لي ايش؟ فازو دايليشن. فراح يصير عندي ايش؟ سويلينج وريكروتمنتس للوايت بلاد سيلز. اوكي، فراح يصير مثلا عند هذا البيشنت راينوريا اللي هو ايش؟ سيلان. هيصير عنده كونجستشن، لانه هنلاقي احنا اشي بتسموه التيربيونيت. هاي زي مثلا نتوءات عظمية نسميها موجودة في التجويف الأنفي، بسبب الفازو دايليشن والسويلنج اللي فيها. تمام. بتعمل كونجشن، زي أنفك بسكر لأنه حجمها زاد فسكرت إيش؟ المجرى الأنفي. تمام. هنلاقي إحنا إنه هذا البيشنت بسبب السيتوكاينز والسنسيتايزيشن اللي بتصير للريسبتورز بحكوا أنفه. تمام. وهنلاقيه عماله ايش؟ بيعطس. اوكي. فاللي بدنا نعرفه انه الالرجيك راينايتس هو كومبينيشن بتوين ايش وايش؟ بين الرجي زائد ايش؟ انفلاميشن في منطقة النوز نتيجة للاكسبوجر للالرجين. ايش بصير عندي؟ سنيزنج، بحاول الجسم يطلع هذا الالرجين. اتشي نوز وايز نتيجة السنسيتايزيشن للريسبتورز بفعل السيتوكاينز. ووتري راينوريا بسبب الفازو ايش؟ دايليشن، فصار عندي البرميابيليتي تبعت الكابيلاريز زادت، فصار عندي ايش؟ راينوريا وليك ايش؟ للفلويد. نيزل كونجشن. ايش النيزل كونجشن سببه؟ حكينا عندي ايش بنسميهم التيربيونيتس، هذول زي نتوءات عظمية او مش عظمية، يعني نتوءات بتكون موجودة في التجويف الأنفي مع زيادة ايش؟ الفلو تبع البلد بسبب الفازو دايليشن. بيزيد البلد فلو لهاي المنطقة، فبصير عندي فيهم ايش؟ سويلينج. هذا السويلينج بيسكر لي ايش؟ التجويف الأنفي، فبصير عند البيشنت هذول ايش؟ كونجستشن أو احتقان. برضو sometimes راح يصير عندي non productive كف، وهذا راح نحكي أكثر عنه لقدام، إيش البرودكتيف وإيش النون productive كف. طيب كيف بتصير عندي عملية الالرجيك راينايتس؟ بيقول لك هلا it's caused by الاميونوجلوبولين اي او الاي جي اتش اي. ايش اللي بيصير عندي؟ اللي بيصير عندي كالتالي. انت اول اشي بتتعرض لفيرست اكسبوجر لالرجين. نعتبر انه هذا الالرجين ازهار الطلع مثلا اللي بيطلعوا في الربيع. اول مرة انت بتتعرض لهذا الالرجين، جهاز المناعة بتعرض له، بس ما بيعطيك اي سيمتوم، وبيكون بس ايش؟ سنسيتايزيشن. شاف هذا الالرجين، حفظه، وعرف انه هذا انا بتحسس منه. لما انت تتعرض لهذا الالرجين مرة ثانية، عندك الدندرايتك سيلز اللي هي انتيجين بريزنتنج سيل، بتاخذ هذا الالرجين تعمل له ايش؟ تيكن اب او فاجوسايتوسيس، بتشتغل عليه، بعدين بتعمل له ايش؟ بريزنتنج، بتقدمه it presents it هذا التايب او part of allergen لنايف تي سيلز. اوكي. النايف تي سيلز بيصير لها اكتيفيشن. تمام. فبتصير تي ايش؟ 2 هيلبر سيل. تمام. تي 2 هيلبر سيل اللي هو الالرجين سبيسيفيك تايب 2 من التي هيلبر سيل. التي هيلبر سيل هاي وين بتروح؟ على اختها البي، فبتعمل اكتيفيشن للبي سيل، بتطلع لي مين؟ البلازما سيلز. البلازما سيلز زي ما بتعرف هم انتي بودي بروديوسينج ايش؟ سيلز. فراح تطلع لي ايش؟ الاي جي جي، الرجين سبيسيفيك اي جي جي. اي جي جي سبيسيفيك لهذا الالرجين، بروح بيرتبط بالماست سيل، بيرتبط بالبيزوفيلز، وبيصير عندي ايش؟ اخراج وريكروتمنت
لا ايش ميدياتورز بتعمل لي انفلاميشن زي الهستامين، اللوكوتراينز او كيموتاكتيك فاكتورز تجيب لي ايش اذر وايت بلاد سيلز. الهستامين بتعرفوا شو بيعمل؟ راح يروح يعمل لي فازو دايليشن، انكريز بالبيرميابيليتي وسويلنج والقصه هاي، زائد برونكو كونستريكشن. طيب ايش التسلسل اللي صار؟ انه انت صار عندك اول اشي شو؟ سنسيتايزيشن، تمام؟ ان انت تعرضت ل اللي هو الالرجين اول مره، هاي ايش؟ نو سيمبتومز بكون عندك فيها، اوكي. بعد هيك انت شو بيصير عندك؟ بتتعرض للالرجين مرة ثانية، بتجيك ايش؟ الدندرايتك سيلز، بتروح على ايش؟ النايف تي سيل. شو بيصير في النايف تي سيل؟ اكتيفيشن، بتتحول لايش؟ لتايب ايش؟ 2 تي سيل. هاي بتروح على البي سيل او بي ليمفوسايتس، شو بتعمل لها؟ اكتيفيشن، فشو بتصير؟ بلازما سيل. البلازما سيل وظيفتها انتي بودي فورميشن، بتطلع لك الاي جي جي اللي هو سبيسيفيك للالرجين، هذا بيروح على الماست سيل والبيزوفيلز وبتطلع لك ايش؟ هيستامينز وسايتوكاينز والقصه كلياتها اللي انت بعدين ايش؟ بتعرفها وصرت شو خبير فيها، اوكي تمام. فالان الباثوجينيسيس هذا مش كتير مهم انك يعني تكون باصمه، بس الفكره انك تعرفه. الدكتور قال مشان انه to be able انك يعني تفهم الدراجز ايش كيف بتشتغل وعلى شو بتشتغل، تمام. فبقول لك هلا انه الالرجيك راينايتس هو caused by الاي جي اي mediated reaction لا inhaled allergen، انت بتستنشق allergen بيطلع لك ايش؟ اي جي جي، تمام. فهو over reaction of the immune system. It is often comorbid with asthma. هلا بقول لك انه 90% من البيشنت اللي عندهم ازمه راح يكون عندهم allergic rhinitis. يعني انا الالرجيك راينايتس راح الاقيه مع الازمه، وراح الاقيه مع الكونجكتيفايتس، هذا التهاب في الكونجكتيفا وهو غطاء العين، تمام. فبقول لك 90% من الناس اللي عندهم ازمه، اوكي، هتلاقي انه هم عندهم ايش؟ allergic rhinitis. ولكن العكس مش صح، مش كل اللي عندهم allergic rhinitis عندهم أزمة، ممكن تلاقي 30%، النسبة كثير أصغر. فاللي انت بدك تعرف انه 90% من البيشنت اللي عندهم أزمة بيكون عندهم allergic rhinitis، ولكن مش العكس. الايج تبعه بيكون من 20 ايش ل 40 years old، اكثر من باقي ايش؟ الاعمار. طب ايش الريسك فاكتورز والتريجرز؟ بقول لك اول اشي لقوه ايش؟ بالهي فيفر عند مين؟ المزارعين اللي كانوا يتعرضوا ايش؟ للشعير وهاي القصص، كانوا يعانوا من اعراض الالرجيك ايش؟ راينايتس. هلا هذا زي كالندر، مش عارف بالضبط مين طلعه، مش مطلوب منكم، بس بيورجيك انه مثلا واحد عنده اللي هي خلينا نحكي مثلا ويلو، ابصر شو هاي ويلو، بتلاقي انه هو مثلا عادي يطلع في فترة معينة، مش لازم يطلع بفترة معينة من السنة، وبالذات في هاي الفترة. ففي فترات معينة هذول البيشنت بيكونوا عرضة لأكثر انه يصير عندهم ايش؟ الرجي. مش كتير مهم هذا الحكي، ويعني ما تدقوا عليه، بس الدكتور حط لكم اياه مشان تشوفوه. متى ممكن تصير عند البيشنت تبعي allergic rhinitis؟ إذا تعرض هو إيش؟ للألرجين اللي ممكن يكون دست، غبار، بولن، انيمال ايش؟ داندر وغيرها ايش من الشغلات. بنلاقي احنا برضو في genetic predisposition اللي هم الانترلوكين 33، انترلوكين 33 ار، وانترلوكين ايش؟ 13، كله ايش؟ بالثلاثة، تمام. هاي شغلات زي مقدمات سريعة وبسيطة، يعني ما بدنا نطول عليها. الباثوفيسيولوجي شرحناها. هلا شو الافكت تبع الهستامين؟ اوكي، انا عندي الهستامين له 3 مين افكتس بدي اياكم تفكروا فيها بالنسبة للالرجيك راينايتس. هتيجي تقول لي انه طبعا الهستامين بيشتغل على اكثر من ريسبتورز، بس الريسبتور اللي انفولفد بالالرجيك راينايتس هو H1 ريسبتور، مش H2 ولا غيره، H1 ريسبتور. ايش هيعمل لي؟ اول اشي اكسكريشن، بدي اياك تفكر لي بالاكسكريشن. ثاني اشي بدي اياك تفكر لي بالبرونكيال سموث ماسل، بالبرونكاي، تمام. ثالث اشي بالسنسوري نيرف اندينجز، اوكي. طب بالاكسكريشن قلنا بالبرونكاي وبالنيرفز، اوكي. شو هيصير عندك بالاكسكريشن؟ راح يعمل لي increased production مثلا النيزل ميوكس والبرونكيال ميوكس، تمام. وهذا إشي راح يؤدي لي للريسبيراتوري سيمبتومز، اوكي. فبالتالي اذا اول وظيفة للهستامين هتكون على ايش؟
الاكزوكرين اكسكريشن او على الاكسكريشن، راح يزيد من الاكسكريشنز والميوكس فورميشن. الشغله الثانيه بتعرفوها برونكيال سمول ماسلز راح يعمل لي كونتراكشن، وهذا بيساهم في السيمتومز ايش اوف ازمه. والثالثه السنسوري نيرف اندنجز راح يعمل لها ايش السنسيتايزيشن او يصير كثير سنسيتيف اوكي لاي irritant، فبالتالي هذا الشيء راح يعمل لي ايش itching وبين. وهاي هي الهول مارك تبعت الالرجيك راينايتس. ممكن نروح على الانتستينال سموث ماسلز ويعمل لي ايش كونستريكشن، وهذا الاشي راح يؤدي لي ايش لدياريا اوكي abdominal cramps and diarrhea. فاذا الهستامين افكتس ثلاثه بحطهم في بالي. اول اشي اكسكريشن بيزيد الاكسكريشنز والميوكاس فورميشن، برونكيال كونتراكشن فبيساهم لي بالسيمبتومز اوف ازمه، سنسوري نيرف اندنجز تمام نحكي اكتيفيشن او سنسيتايزيشن فبيعمل لي اتشنج وايش وبين. ممكن يصير عندي ابدومينال كرامس ودياريا نتيجه انه هذا ايش الريسبتور موجود عندي في الامعاء. هلا الهستامين هو موجود ان اول ايش تيشوز، ولكن الكونسنتريشن تبعه اكثر بيكون موجود في الماست سيلز وفي البيزوفيلز. يعني هلا في الامتحان ممكن يجيب لك السؤال دكتور سؤال انه الهستامين از فاوند ان اول تيشوز، بتقول له صح اوكي. وفي له فانكشنز ايش في اللي هو البرين اللي هو الهستامين له افكتس اللي هي ستيمولاتوري افكت تمام بخليك صاحي مش سيديتيف يعني. ايش الشغلات اللي بيصير عندي فيها ريليز للهستامين بشكل طبيعي يعني منطقيا الالرجيز انافيلاكتيك شوك. اذا صار عندي ديستركشن للخليه، الخليه صار في عندها ايش انجري نتيجه مثلا انه تعرضت لهوت وذر او تعرضت لكولد او تعرضت مثلا لبكتيريا من سوري لتوكسين سم من احد البكتيرياز اوكي، او سم من مثلا انسكت بايت او سم من مثلا سنيك. اي انجري للسيلز راح تؤدي انه يطلع عندي ايش الهستامين علشان يصير عندي ايش انفلاماتوري رياكشن. فلما بدي اجي اقول متى الهستامين از ريليزد، الالرجيز منطقيه، انافيلاكتيك شوك منطقيه، وكمان اذا صار عندي ايش ديستركشن للسيلز اوكي. حكينا الاتش 1 ريسبتور شو بيعمل لي سموث ماسل ايش كونتراكشن، بيزيد الاكسكريشنز، زائد انه الكابيلاري بيرميابيليتي ايش بيزيدها نتيجه انه بيعمل ايش فازو دايليشن، وشرحنا القصه هاي قبل تمام. بقول لك هذا it can enhance the secretion of pro-inflammatory cytokines which is common sense. يعني أنا بدي أعمل inflammatory reaction فأكيد راح أساهم وأساعد في السكريشن تبع هاي الشغلات كلياتها تمام. هلا راح إحنا نروح وننتقل للفارماكولوجيكال تريتمنت للالرجيك راينايتس تمام بعد ما حكينا عن الهستامين. هلا الكورتيكوستيرويدز هم the best choice for attacks of asthma. يعني أنا عندي الآن acute attack of asthma I will use for it إيش الكورتيكوستيرويدز. هاي هي the best choice، بس بدك تنتبه إنه it's not most used أوكي. وهلا راح نشوف الكورتيكوستيرويدز. طبعا ممكن الدكتور يسألكم عن الشغلات اللي أخذناها كادفيرس افكتس، كمثلا ميكانيزم اوف اكشن اللي أخذناها قبل في هذا إيش الالرجيك راينايتس كمان يعني، فبدكم إيش تحاولوا تجمعوهم مع بعضهم. هلا الكورتيكوستيرويدز بقول لك هم the most effective، ولكن زي ما قلت لكم هم not the most ايش used medication in order to treat ايش allergic rhinitis. وانتبه هنا we are talking about treatment not prevention تمام. فالكورتيكوستيرويدز او النيزل كورتيكوستيرويدز هم الموست effective في التريتمنت اوف allergic rhinitis. طيب قديش بياخذ وقت منهم عشان يعطوني الافكت؟ الانست تبعتهم قديش بدها عندي؟ من 3 hours ل 36 ساعة، يعني من 3 ساعات لإيش ليوم ونص بعد أول دوز، علشان أنا آخذ عندي الإفكت تبع اللي هو النيزل كورتيكوستيرويدز أوكي. وهذا الإشي راح يؤدي لإمبروفمنت في كل السيمتومز، سنيزنج، إتشنج، رانوريا، ونيزل إيش كونجيشن. إذن النيزل corticosteroids they improve all the symptoms of allergic rhinitis تمام. هلا بيقول لك التالي انه السيستميك ابزوربشن هو بيكون عندي مينيمال تمام. يعني هلا هاي النيزل كورتيكوستيرويدز انا بروح بخلي البيشنت يتنفس تمام. هاي ايش الكورتيكوستيرويدز، يعني مش انه زي بخاخ، على قد ما انه انا بخليه ايش يتنفس هاي الكورتيكوستيرويدز لفترة معينة تمام. وما إلها كثير adverse effects. ليش؟ لأنه أنا بعطيها إيش locally تمام. إلا إذا كثير تنشغ يعني منهن وتنفس منهن بشكل كثير كبير، وقتها ممكن يكون عندي mild
systemic adverse ايش effects. ولكن اذا انا اخذت هاي السيستميك اذا اخذتها systematically اكيد هيصير عندي ايش adverse effects. ولكن النيزل كورتيكوستيرويدز السيستميك ابزوربشن تبعها شو ماله مينيمال، فبالتالي الادفيرس افكتس شو مالهم هيكونوا لوكالايزد، تمام، وما هيكونوا كثير سيستميك. فمثلا ايش ممكن يصير عندي نيزل irritation، نوز بليدز، اوكي، سور ثروت، وريرلي انه يصير عندي ايش كانديدياسيس، تمام. The patient should be instructed to avoid the deep inhalation during administration into the nose. ليش أنا مش لازم إني أعمل deep inhalation؟ علشان ما أعمل systemic absorption ويظل هذا النيزل corticosteroids localized للنوز، وهو المكان اللي أنا عندي فيه شو الالرجيك rhinitis. فبالتالي السيستميك ابزوربشن لهذا النيزل كورتيكوستيرويدز بيكون مينيمال، فالادفيرس افكتس تبعته بتكون ايش مالها confined to the nose. ممكن يعمل لي irritation في النوز، irritation ممكن يعمل لي bleeding في النوز، تمام. ممكن انه يروح يعمل لي والله sore throat كونه النيزل كافيتي كثير قريب من اللي هو النوز، واد تو ذات ممكن يعمل كانديدياسيس لانه بس رارلي هذا لانه بيعمل سبريشن للاميون زي ما بتعرفوا في اللوكالي. هلا بقول لك البيشنت اللي عندهم chronic rhinitis، تمام، improvement may not be seen until مثلا اسبوع لاسبوعين after therapy. وليش اللي عندهم chronic rhinitis ما بيكون عندهم هل مثلا نحكي immediate او fast response؟ بقول لك لانه البيشنت هذول اللي عندهم chronic allergic rhinitis الابزوربشن تبعهم للدراج شو بكون ماله مينيمال، فديكريز absorption decreased ايش symptoms. عكس مين؟ عكس اللي هم اللي بيكون عندهم acute rhinitis، اوكي، هذول الافكت تبعهم شو ماله بيكون rapid، والimmediate يعني recovery بتكون مش immediate بس fast recovery، تمام. هلا راح ننتقل احنا للدواء الثاني اللي هو الموست يوزد، هذاك الموست ايش effective، هذا ايش الموست يوزد، هذا هو الدراج اوف تشويس لمين؟ للكنترولينج اوف سيستم اوف سيمبتومز في ايش الالرجيك راينايتس. هلا الفكره كلياتها انه انا عندي هيستامين برتبط بالاتش 1 ريسبتور، الانتي هيستامينز هذول بيروحوا بيرتبطوا في الاتش 1 ريسبتور وبيمنعوا ارتباط الايش الهيستامين بالاتش 1 ريسبتور، فبيلغوا ايش العمل تبعه. هذول الانتي هيستامينز الاورال انتي هيستامينز لهم فاست اونست اوف اكشن، سريعين، تمام، وانا بستخدمهم في المانجمنت للسيمبتومز تبعون ايش الالرجيك راينايتس، اوكي، واللي هم بيكونوا كوزد باي ايش الهستامين اللي هم السنيزنج، الووتري راينوريا، والاتشي اند ايش اوف ذا ايز اند نوز، تمام. يعني السيمبتومز اللي حكيت لكم بتكون بسبب الهستامين، وفهمنا ليش هاي الانتي هستامينز بستخدمها للمانجينج اوف ذيز ايش symptoms. However, they are more effective for the prevention symptoms. لمين؟ للmild and intermittent. يعني البست يوز عندي بالانتي هيستامين مش المانجمنت اوف symptoms عقد ما هو ايش prevention. طب prevention لمين؟ للمايلد وايش للانترميتنت ايش disease، مش للسيفير، انتبه مش للسيفير. وبقول لك الان احنا بنستخدمهم في الكنترولينج اوف symptoms of allergic rhinitis، اوكي. طيب الآن الكورتيكوستيرويدز أكيوت أتاكس، الأنتي هيستامين بريفنشن لإيش؟ مش للسيفير، we are talking about إيش المايلد والانترميتنت. هلا بقول لك عملوا زي أوبثالميك يعني للعيون and nasal antihistamine delivery devices يعني زي القطرات وهاي القصص والبخاخات، تمام، علشان يكون عندي targeted وتوبيكال ايش tissue delivery تفيدني في المكان اللي انا بدي اياه، وما اعطي هاي الدراج systematically فتعمل لي effects انا ما بدي اياها، اوكي. فبقول لي انه هاي هي suitable للبيشنت اللي عندهم mild cases او عندهم ocular symptoms زي itching لا في الايز، تمام. هلا في عندي اشي انا بسموه decongestants، تمام. هاي الديكونجستنس احنا قلنا انه الهستامين هذا شو بيروح بيعمل لي فازو دايليشن، تمام، وانكريست بيرميابيليتي وبيعمل لي راني نوز والقصة هاي كلياتها. الديكونجستنس هاي شو بتعمل؟ فازو كونستريكشن. لما تعمل فازو كونستريكشن شو معناته؟ الراينورية هاي ايش صار فيها؟ قلت، تمام.
زائد انه قلت لكم التربونيتس هذول اللي كان فيهم سويلنج نتيجة الانكريزد بلاد فلو راح ايش يقل الحجم تبعهم. فالنوز تبعي شو راح يصير فيه؟ هيكون ايش؟ بيتنت، وراح انا ابطل ايش؟ كونجستشن عندي في النوز ومش قادر اني اتنفس فيه. فهاي دي كونجستشن هسه راح ناخذ عنها شوي. فقال لك انه انا اول اشي بيجيني البيشنت، تمام، شو بعمل له؟ intranasal corticosteroids، تمام. اذا كان البيشنت ما عنده ريسبونس على الانترنازل كورتيكوستيرويدز او السيمتومز تبعاته incompletely ايش كنترولد، مش كنترولد بشكل كامل، اوكي، هون انا بعمل كومبينيشن بين الانتي هيستامين وبين الديكونجستنس هذول، تمام. فاول استخدام للكومبينيشن اوف انتي هيستامين مع الديكونجستنس بيكون اذا كانت عندي نو ريسبونس للانترانيزال كورتيكوستيرويدز او incomplete كنترول لهاي السيمتومز. طب ايش كمان انا ممكن استخدمه؟ بيقول لك they are effective لما الكونجستشن is a feature of rhinitis. يعني عندي ثلاث استخدامات. اول اشي اذا انا كان الالرجيك راينايتس تبعي فيه كونجستشن ومسكر خشمي، سوري انفي خشمي بدكم اياه، او اذا كان انا عندي ايش ما فيش عندي ريسبونس على الانترنيزال كورتيكوستيرويد او incomplete ايش كنترول للسيمتومز تبعوني، تمام. طيب هلا اللي بقول لي انه هاي الانتي هيستامينز they do not influence the formation او release of histamine. يعني الهستامين راح يظل يصير له ريليز، الهستامين راح يظل يصير له تكوين ايش في الماست سيلز، ولكن مش راح يقدر انه يرتبط ايش بالريسبتورز. ولكن المشكلة الان اللي عندي بالانتي هيستامين انه ما بيظل واقف على الاتش 1 وانما بيروح بيعمل بلوك لريسبتورز ثانيه. فمثلا احنا بنعرف انه الكولينيرجيك ريسبتورز بترتبط بمين؟ بالاسيتيلكولين، يعني باراسمباثيك. باراسمباثيك شو معناته؟ يعني انكريز سكريشن، اوكي، يعني انت هتقدر انه انت تروح يصير عندك الماوث يصير فيه ساليفيشن، صح؟ انت راح تروح وتقدر تعمل ايش؟ يورينيشن، لانه انت مرتاح، اوكي. وبنفس الوقت الفيسلز تبعونك شو راح يصير ايش عندي فيهم؟ فازو كونستريكشن او مش فازو دايليشن. اذا بدي اكون دقيق كثير بقول مش فازو دايليشن، بس المهم افهموها انه فازو كونستريكشن، تمام. فبالتالي البلاد بريشر شو هيصير فيه؟ هيطلع. طب تعالوا نعكس كل هذولا. اذا الساليفيشن قل شو راح يصير عندي؟ دراي ماوث. اذا اليورينيشن قل شو هيصير عندي؟ يورينري ريتنشن، اوكي. طيب اذا الفازو كونستريكشن راح يصير عندي فازو دايليشن، هذا راح يقلل لي ايش؟ البلاد بريشر. فالقلب بصير بده يرفع الضغط لوضع طبيعي، شو بيزيد؟ بيزيد لك الهارت ريت، عدد مرات انقباض القلب، فانت بتدخل ايش؟ بتكي كارديا، تمام. هذول ايش بالنسبه له اللي هم الاسيتيلكولين. اللي بده يحفظهم بيحفظهم بشكل مباشر، واللي بده يفهمهم بيعيد الفيديو على السريع وبيراجعهم. فانا عندي دراي ماوث، عندي يورينري تنشن، وعندي ساينس ايش؟ تاكي كارديا. طب الالفا ادرينيرجيك، انت بتعرف انه الالفا 1 ادرينيرجيك هي عباره عن فازو كونستريكتنج ايش ايجنت، تمام. اذا انا عملت لها بلوك هيصير عندي فازو دايليشن، فهيصير عندي ايش؟ هايبوتنشن. هايبوتنشن يعني فيش دم كثير بيوصل مثلا على القلب، اوكي، ففيش دم هيوصل لوين بشكل كافي للدماغ، فهيصير عندي ديزنس دوار، زائد ريفلكس تاكيكارديا علشان انا اعمل ريفيرس للهايبوتنشن هذا اللي معي، نقصان في ضغط الدم. السيروتونين بيقول لك انه اذا عملت له بلوك بيزيد عندي الابيتايت، وهاي الافكت تبعت ايش؟ الهستامين 1 لما اعملها بلوك بتزيد الابيتايت. قلنا انه هي سيديشن لانه في السنترال نيرفس سيستم الاتش 1 قلت لكم انه هو اكسايتاتوري يعني محفز، فانا لما اعمل له بلوك فهيكون الافكت تبعه عندي شو؟ انهبيتوري، تمام. حكينا احنا هذا، اوكي. فهي الان الفكره انه السايد افكت تبعات الانتي هيستامينز جاي من البلوكينج تبعات الاذر ايش ريسبتورز، اوكي. هلا انا عندي تو جنريشنز للانتي هيستامين. عندي الجنريشن اللي هو ايش؟ رقم واحد، بدكم تحفظوا انه هو بيكون من 4 ل 6 ايش ساعات، فبالتالي انا بضطر اني اعمل فريكوينت دوزنج. عكس مين؟ السكند جنريشن اللي بيكون من 12 ل 24 ساعه، فبالتالي هو 1 ديلي ايش دوز. اذا عيد معي، فيرست جنريشن من 4 ل 6 ساعات الدوريشن تبعته الهاف لايف. السكند جنريشن هاف لايف تبعته من 12 ل 24
ايش ساعة. اوكي. الفيرست جنريشن كان يروح يعمل penetration ويوصل للسنترال نيرفس سيستم. تمام. اما انت عندك السكند جنريشن اوكي هو ممكن يوصل للسنترال نيرفس سيستم ولكن بشكل ضئيل جدا جدا جدا. فالسكند جنريشن انتي هيستامين ما إلهم كثير ايش ان سيستم سوري ما إلهم كثير central nervous system symptoms. تمام. وهم they are metabolized by the liver والabsorbed after oral administration وماكسيمم سيرم بيكونوا بعد ساعة أو ساعتين. إذا هاي الأنتي هيستامينز أنا بعطيهم اورالي، الابزوربشن تبعهم ممتاز. بعد ساعة لساعتين بيكون عندي الليفلز تبعتهم ماكسيمم في الدم. تمام. الفيرست جنريشن بقعد من 4 ل 6 ساعات، السكند جنريشن بقعد من 12 ل 24 ساعة، فبالتالي أنا بدي 1 دوز إله. الفيرست جنريشن is in all tissues. اوكي الفيرست جنريشن penetrates to all tissues، اما السكند جنريشن هو barely يعني يدوب بيعمل penetration للسنترال نيرفس سيستم وهم metabolized by ايش the liver. الادفيرس افكتس تبعتهم sedation حكينا لانه بيعمل بلوك للاتش 1 ريسبتور في البرين، تاكيكارديا واضحه بالنسبه لكم، هايبوتنشن، فيرتيجو اللي هو الدوار، وانكريزد ايش ابيتايت برضه ايش واضحه. هلا بقول لك الفيرست جنريشن انتي هيستامين السايد ايش افكت. هلا الفيرست جنريشن انتي هيستامين لهم سايد افكت، وهاي السايد افكت تبعتهم صارت اوت كم البنفيتس، يعني السايد افكت صارت كثير اكبر من البنفيتس. تمام. فبالتالي عشان هيك اليوز تبعهم ايش ماله ليميتد. فالفيرست جنريشن انتي هيستامينز the usage of them are limited due انه السايد افكتس تاعونهم صاروا اكبر ومن اني انا يعني استفيد من فوائدهم. اوكي. الفيرست جنريشن بعطيني الان الدكتور امثله. اول اشي اللي هو الدايفينيل درامين. تمام. كلورفينيرامين هذول مور ايش سيديتيف. يعني الفيرست جنريشن فيرست جنريشن انتي هيستامينز مور سيديتيف عكس مين اللي هم السكند جنريشن. اوكي. عندي الفيكسوفينادين زائد اللوراتادين هذول ليست ايش سيديشن. فيكسو من فيكس احفظها، وعندك لورا اسم بنت فيكسو فينادين ولورا ايش فينادين، وعندك ستريزين. اوكي. وليفو ستريزين اللي هو ستريزين. تمام. ستريزين وعندك زيد على ليفو ستريزين وليفو ستريزين هذول بارشلي ايش سيداتيفز. تمام. اذا الفيرست جنريشن مور سيداتيف دايفينيلدرامين زائد كلورفيندرامين هذول ايش مور سيداتيف. السكند جنريشن عندك الفيكسو من فيكسوفينادين زائد لوراتادين هذول ليست سيداتيف، وعندك ايش الستريسيزين زائد الليفوستريسين هذول بارشلي سيداتيف. ممكن يجيب لك سؤال الدكتور which of the following ايش antihistamines has ايش is the least sedative، يحط لك اللوراتادين او الفيكسوفينادين مع هذول ايش اللي فوق واللي تحت، فانت بدك تعرف انه الليست سيداتيف مين، المور سيداتيف مين، ومين البارشلي سيداتيف. في عندي انترانيزل او اوكيولار ايش دروبس او اي دروبس، مثال عليهم اللي هو الاولوباتادين والازيلاستين. تمام. هذول they are used ايش typically. تمام. وبالتالي they will not cause ايش sedative symptoms الا اذا البيشنت اخذهم بكميات ايش كبيره. اذا الاولوباتادين والازيلاستين اللي هم typically used هذول ما بيعملوا لي ايش sedation unless انه البيشنت راح واخذهم بكميات كبيره. هلا راح نيجي ونحكي احنا عن الديكونجستنس. اوكي. الديكونجستنس احنا بنحكي عن فينلفدرين، اوكي، اوكسيميترازولين زائد السودو ايش افيدرين. تمام. هلا احنا حكيت لكم انا عن الديكونجستنس شو بيعملوا هم عباره عن الفا 1 ادرينرجيك اجونستس، فبيعمل لك فازو ايش كونستريكتنج، بقلل البلاد فلو، بقلل الراينوريا، وبالتالي بالاخر راح يقلل لك ايش السويلنج. شو بيعمل لك كونستريكت دايليتد ارتريولز في النوز والنيزل ميوكوسا، ذا زائد ريديوس الايروي ايش ريزيستنس، يعني ريليفز الكونجستشن. شو السبب؟ ما عندي فازو كونستريكشن نتيجته بقلل البلاد فلو للنيزل تيربيونيتس اللي هم موجودين في التجويف الانفي، ولما يكون عندي الرجيك راينيتس بيكونوا متضخمين ومسكرين ايش الانف بارشلي، فبيعملوا لي كونجستشن. اوكي. انا لما اعمل لهم ديكريز البلاد فلو التيشيو فوليوم تبعهم راح يقل والسويلنج اللي عندهم راح يقل، فبالتالي النيزل بيتنسي
راح تصير اعلى وراح يروح عندي ايش الكونجستشن. اوكي هلا بقول لك they have a rapid onset of action and show few ايش systemic effects. اذا الديكونجستشنز هم rapid onset وفيو systemic systemic effects. بس بقول لك شغله كثير مهمه وانا يعني حاسس هيجي عليها السؤال بالامتحان، انه هاي الالفا ادرينيرجيك اجونستس او النيزل ديكونجستنس they are not ايش used for long term. شو السبب؟ انا عندي اشي بسموه down regulation. عندي انا هذا سطح الخليه، عندي انا هنا الفا 1 ريسبتور، الفا 2 سوري الفا 1 الفا 1 الفا 1. رحت انا واستخدمت ايش الاجونست هون والاجونست هون والاجونست هون والاجونست هون. ثاني يوم الصبح هلاقي الفور ايش ريسبتورز هذول الالفا 1 صاروا اثنين، مش ثاني يوم الصبح بس على اللونج تيرم. فبالتالي شو راح يصير عندي هنا؟ راح يصير عندي الان انه الاشي اللي كان يعمل لي فازو كونستريكشن اللي هو الالفا 1 ريسبتور اللي كان يعمل لي فازو كونستريكشن بدل ما كان عندي 4 صاروا عندي ايش 2. فالافكت تبع الفازو كونستريكشن شو صار فيه؟ قل. صار عندي داون ريجوليشن، صار عندي ريباوند فينومينا. فبالتالي شو راح تكون الان النتيجة اللي جاية عندي؟ فازو دايليشن بسبب نقصان الالفا 1 اجونستس، وراح يعمل لي ايش اكزاسربيشن واشي اسوأ لسه من خلال ناحية ايش السيمبتومز. تمام اوكي. as with the intranasal formulation زي ما حكينا قبل شوي. اوكي الريجولار يوز اللي هو يعني ريجولار متكرر لونج تيرم يوز حتى للاورال اللي هم الديكونجستنس زي الفينيلفيدرين زائد السودو افيدرين، بيقول لك they يعني alone or in combination with antihistamines is not recommended. يعني انا مش لازم اني استخدمهم حتى في combination او مع هيستامين او انتي هيستامين في ايش الريجولار او اللونج تيرم يوز. ليش؟ زي ما قلت لكم بيعمل لك اشي بيسموه راينايتس ميديكامنتوزا. اوكي اللي فيها بيصير داون ريجوليشن للالفا 1 ريسبتورز وليدنج لريباوند نيزل ايش كونجشن. الادفيرس افكتس ناتجه من ايش الالفا 1 اللي هم التاكيكارديا، كونه راح يصير عند هذا البيشنت ايش فازو دايليشن، فراح يقل ايش البلاد بريشر، فالقلب راح يحاول يعوض بزياده الهارت ريت. هذا الاشي راح يعمل بالبيتيشن، راح يؤدي لي بالاخر ايش ل هايبرتنشن. تمام لا غلط سوري انا شتيت معلش انا سهران. اللي هيصير كالتالي الاجونستس كانوا صح، increased activation للريسبتورز اللي كانت موجودة عندي. اوكي راح يؤدي للداون ريجوليشن تبعتها، ولما يصير عندي داون ريجوليشن لهاي الريسبتورز اوكي هيصير عندي الافكت ايش فازو دايليشن. اوكي لانه انا صار عندي ايش ريباوند فينومينا او اللي هو داون ريجوليشن لمين للريسبتورز، وهذا الاشي راح يؤدي لي لمين اللي هي ايش تاكيكارديا بسبب نفسه اللي هو الريباوند او داون ريجوليشن، بالبيتيشن، هايبرتنشن، وهتأدي كمان ايش ل constipation and nausea. تمام فارماكولوجيكال ايش تريتمنت. راح نروح الان نحكي احنا عن الكرومولين، واحنا عرفنا انه الكرومولين it inhibits اللي هو الديجرانيوليشن اوف ماست سيلز، فبالتالي it blocks it blocks الهستامين ايش ريليز، فبالتالي it is used as ايش prevention. تمام الان بقول لك الدوزنج should begin at least قبل اسبوع لاسبوعين من الاكسبوجر للالرجين. يعني مثلا انا عارف انه الربيع قرب، تمام، فانا قبل ما يبلش الربيع باسبوع او اسبوعين ببلش اخذ بالكرومولين اذا بدي اياه. شايفين كيف؟ مشان انه امنع يصير عندي الالرجيك راينايتس. هذا ايش انا بعمله؟ بريفنشن. اللوكوتراينز ريسبتور انتاجونستس بتعرفوهم، بقول لك ممكن اني استخدمهم، ولكن انا بستخدمهم ايش بالبريفنشن وبرضه ان سيفير كيسز. اوكي وبالذات بالبيشنت اللي عندهم ازمه، كونه الازمه يعني باثوفيسيولوجي كثير ريليتد لللوكوتراينز. تمام intranasal formulation of ipratropium is available to treat rhinorrhea associated with allergic rhinitis. تمام احنا بنعرف انه الاسيتيلكولين هو associated with salivation و increased secretion، فانا لما اعطي اللي هو الشورت اكتنج ماسكارينيك انتاجونست راح يصير عندي decrease في هاي ايش الافكتس، فبالتالي الراينوريا شو هيصير فيها؟ راح ايش تقل. ولكن القصص اللي من الهستامين اللي هم الاريتيشن اللي بتعمل لي السنيزنج
والنيزل كونجستشن بسبب البلد دايليشن الفيسل دايليشن مش راح ايش تروح. تمام. اللوكوتراينز والكرومولين بستخدمهم كبريفنشن ومينلي في السيفير ايش كيسز. ابراتروبيوم بيساعدني في تكييز الراينوريا ولكن مش كثير في السنيزنج وفي النيزل كونجستشن. طيب انا عندي الان بيشنت اللي هو intermittent allergic rhinitis، بقول له avoid الالرجين اللي انت عندك اياه وبعطيه oral antihistamine، ولكن most patient بيجوك بمودريت تو سيفير ايش symptoms، فانت بتبلش معهم بايش بانترانيزل كورتيكو ايش ستيرويد. ما زبط عندي الانترانيزل كورتيكو ستيرويد بخلطهم مع بعض، انترانيزل كورتيكو ستيرويد مع انتي هيستامين ايش سبراي. ما زبط بروح لإشي مور سيفير اللي هو اللوكوتراين ريسبتور انتاغونست. ما زبط بروح لالرجين مونوثيرابي الرجين اميونوثيرابي. هون انا بعرض هذا البيشنت الالرجين اللي بتحسس منه مرات متكررة وبدوزز ايش عالية عبين ما يصير توليرانس لجهاز المناعة لهذا الالرجين ويتعود عليه، فيبطل يعتبره ايش جسم غريب ويبطل عندي الالرجيك ايش راينايتس. فبشكل سريع اذا انا كان عندي البيشنت intermittent والمايلد ببلش معاه ايش avoid الالرجين زائد oral antihistamine. سيفير لمودريت اللي هم most patient ببلش معهم كورتيكوستيرويدز intranasal. طيب ما زبط بخلط اللي قبل سبراي اللي هو انتي هيستامين زائد intranasal كورتيكوستيرويد. ما زبطوا بروح لوكوتراين ايش ريسبتور انتاغونيستس، واذا ما زبط بعمل الرجين ايش اميونوثيرابي. مكتوب هذا. هاي دراسات الدكتور بيقول اللي بيحب انه يشوفها ولكنها قراءة ذاتية. هلا راح نروح احنا وننتقل لموضوع اللي هو ايش الكف. هلا بقول لك احنا ايش الكف. الكف هي فيسيولوجيكال ايش رياكشن لا انه اشي غريب دخل لا ايش جهاز المناعة، وهي ايش involuntary وبروتكتيف ايش ريفلكس بتحاول ايش تحميك. تمام. بقول لك اذا كان واحد عنده كف مش لازم انت توقف هاي الكف. تمام. بدون ما تفرق بين ايش تفرق بين دراي اللي هي نون برودكتيف وبين ايش ويت. هلا بدي اياك تعرف شغله، اذا انت كان عندك ويت كف هاي ايش بنفيت انا بستخدم بستفيد منها الويت كف. اوكي ايش بستفيد منها؟ بيكون عندي جوا الرئه ايش ميوكس، وهذا الميوكس بيئة كثير بتحبها ايش البكتيريا عشان تنمو فيها كونه فيها غذاء. فهاي الويت كف انا بعطيهم ادوية شو تعمل لي تخلي هذا الميوكس شو ماله easily ايش excreted او كفت. تمام. عكس لما تكون عندي دراي هاي destructive. تمام. الدراي كف ايش مالها destructive، فانا بحاول اني شو اعمل امنعها عكس مين الويت كف. تمام. ليش بمنعش الويت كف؟ لانه انا عندي ايش ميوكس بكون بحاول اني اطلعه بيطلع معي ميوكس، فبالتالي لازم اطلعه من الرئة لانه لو ظل بالرئة راح يصير عندي ايش انفكشنز، لانه الميوكس بيئة ملائمة لنمو البكتيريا. تمام. Many situations do not serve any purpose. Disturb patient its rest and ايش سليب. يعني هذا بالكف بقول لك انه هي بتضايق البيشنت، ما بتخليه يكون مرتاح وما بتخليه ايش يعرف ينام. تمام. والقحة هاي مرات بتكون دراي وديستركتيف وما فيش إلها أي بيربس، يعني مش إنه أنت شرقت فقحيت أو أنت جوا رئتك ميوكس فعمالك بتطلعه. فاهم علي؟ التايبس تبعتهم حكينا، عندك الدراي اللي هي نون برودكتيف هاي مش يوزفول وبتعمل لك ايش irritation ولازم انه انت توقفها، بتعطيها ادوية بيسموهم ايش انتي تاسيفز. اوكي. البرودكتيف هي بتكون ايش عندي presence of excessive sputum، فانا بحاول اني ايش اطلعه suppression not desired. تمام. لانه انا بدي الكف عشان يطلع لي هذا السبيوتم ويمنع يصير عندي شو اللي هي الانفكشنز. تمام. ايش الكومبليكيشنز للكف؟ ممكن انه تعمل لك كف سينكوبي. ايش الكف سينكوبي كيف بتصير؟ انت لما تقح هتلاقي انت انه صار في عندك ايش ضغط كثير كبير انترا ثوريسيكالي جوا ايش الثوركس. هلا انا عندي هذا القلب وعندي انا هون ايش السوبيريور فينا كافا وهاي الانفيريور فينا كافا، بدهم شو يعملوا يصبوا البلد في الهارت. لما انا البريشر يزيد عندي جوا الثوركس الدم بينتقل من منطقة التركيز العالي
لمنطقة التركيز الواطي. لما يزيد البريشر جوا الثوركس البلد فلو ايش هيصير فيه لهاي المنطقة؟ راح يقل. اوكي، فبالتالي البلد اللي هيكون رايح على الدماغ فوق ايش هيصير فيه؟ هيقل. فالبيشنت راح يفقد ايش؟ الوعي لثواني او لفترة كثير ايش قليلة، وهذا اشي بنسميه احنا كف ايش سينكوبي او كف انديوست ايش سينكوبي. انسومنيا لانه البيشنت مش راح يعرف ينام من القحة. كف انديوست ايش فوميتنج، تمام واضحة يعني. او سب كونجكتيفال هيموريج او ريد اي، لانه ممكن مع الكف هاي والانكريز بريشر ممكن يصير عندي زي تير لأحد الفيسلز الموجودة في ايش العين، وتصير العين شو مالها حمراء. هاي ايش كلياتها اكيوت. انتبه في الامتحان ممكن يجيب لك which of the following is not one of the acute ايش complications of coughing، ويحط لك abdominal او pelvic hernia. هاي لا. هلا انت لما تقوح شو بيصير عندك؟ الديافرام بينزل لتحت، بعدين بيرجع ايش بيطلع لفوق. فانت لما ينزل لتحت الابدومين البريشر فيه شو راح يصير؟ عالي. اذا كان في انا عندي جزء من المسلز تمام مش تمام الكومبوزيشن تبعها، هنلاقي انه جزء من الامعاء شو هيصير يعمل؟ راح يصير ايش؟ يطلع من بين هاي ايش المسلز، اوكي، ويصير عندي فيه ايش؟ هيرنيا. فبالتالي الماسكولار وول ببطل قادر انه to contain الابدومينال contents بسبب ايش؟ الانكريزد كف والكونتراكشنز اللي بتصير عندي. fatigue fracture of the lips، اوكي ممكن بسبب يصير عندي fracture برضو ايش في اللبس او في الكوستوكوندرايتس، تمام. بيقول لك انه chronic or violent coughing can contribute to damage to the pelvic floor، تمام، يعني اللي هو الحوض تبع ايش البلفس. اوكي، ممكن انه يصير عندي ايش في دمج ويعمل لي شيء بسموه سيستوسيل. السيستوسيل في عندي انا اللي هي اليورينري بلادر. اليورينري بلادر فيه زي سبورتيف تيشو حواليها بثبتها ايش في مكانها. بسبب الانكريز بريشر الناتجه من الفريكوينت كافينج والكرونيك كافينج، تمام، هذا السبورتيف تيشو ايش شو ماله؟ بيصير ضعيف ايش وستجد، تمام. وهذا الاشي بيخلي البلدر بدل ما تضل في مكانها انها ايش to fall into the vaginal ايش canal. طيب التريتمنت اذا كانت عندي before treating the cuff لازم انه انا اعمل identifying the cause of it، تمام. يعني ممكن يكون عندي سبب القحة اللي هو جيرد او اللي هو يعني gastroesophageal reflux disease، انه هو عنده حرقة معدة وعنده ارتجاع مريئي، اوكي، فممكن تعمل لي هاي قحة، او انه هو عنده infection، او انه عنده مثلا ازمة. فانا I need to treat the cause علشان القحة اللي هي العرض، القحة مش disease عرض، عشان ايش هاي القحة تروح من عندي لازم اني to treat ايش الكوز. priority should be always انه انا اعمل ايش treatment underlying cause of the cuff. الان احنا عندنا نوعين، الانتي تاسيفز هذا اللي بعطيه للدراي كف وبحاول اني امنع الكف هاي، والثاني الاكسبكتورانتس، تمام. الاكسبكتورانتس شو بيعملوا؟ بيكون انا عندي هاي ايش ايرويز، تمام، عندي انا هون والله ايش ميوكس، وهذا الميوكس شو ماله؟ كثير ثيك، اوكي. بيصير هذه ايش الاكسبكتورانتس شو تعمل؟ طلع لي ايش كميات اكبر من ايش المي. فهذا الميوكس شو بيصير؟ بدل ما كان كثير فيسكس بيصير ايش ماله لوز. فانا لما اجي اقح بسهل علي عملية تطليع هذا ايش اللي هو الميوكس، تمام، لاني انا عملت له لوزنينج بسبب الانكريزد ووتري ايش سكريشنز، تمام. تمام، وانا بستخدمه برضو اذا كان في حتى للبرودكتيف كاف كومبليكيشنز، يعني حدا صار يدخل بسينكوبيز، مريض صار عنده هيرنيا، هون انا لازم امنع الكف حتى لو كانت ايش ويت، اوكي. هنا بيقارن لي ايش الديفينيشن بين الكف سبريسنس او الانتيتاسيفز والاكسبكتورانتس. فمن اسمهم هذول they سبريس الكف، اما هذول بيصير عندي ايش بخلوا لي اسهل انه انا اطلع الميوكس، تمام. الانجريدينتس اللي راح نحكي عنهم بعدين. ايش الاكتيفيتي؟ بقول لك reduces ايش الريفلكس اوف ذا كف which is واضحه. اما هناك الثاني فقلنا increase الووتر اماونت في الميوكس، فبصير easily ايش expelled لبرا. اليوزز انا بستخدمه في تريتمنت اوف دراي كف بالنسبه للانتي تازيفز، اما بالنسبه للاكسبكتورانتس فانا بستخدمهم ايش في الويت كف لما يكون عندي ميوكس. الادفيرس افكتس بينهم الاثنين بيشبهوا بعض، ديزينس فاتيج نوجا، ديزينس فاتيج نوجا، واحد بيعمل كونستيبيشن من تحت والثاني بيعمل فوميتنج ايش من فوق. طيب الانتي تاسيفز في منهم اشي، طبعا الانتي تاسيفز بتعرف شو اول انتي تاسيف كان؟ المورفين،
بعدين راحوا طلعوا اشي بسموه اسيتيل مورفين اذا انا مش غلطان، والناس كيفت عليه وانباع الدواء بالمئات، وهم فعليا كانوا عملوا هو ايش؟ الهيروين. وهذا كان اول مرة العالم فيها عرف الهيروين. بعدين بطلوا ايش يستخدموه وراحوا لدواء اسمه ايش؟ الكودايين، اللي هو مور ايش له افكت على الكف. تمام. هو بيشتغل على الايش؟ الاوبيويد ميكانيزم، وبنفس الوقت بيعمل لي ايش؟ ادكشن اللي هو الكودايين. تمام. فراحوا طلعوا منه دواء ثاني هو مور ايش؟ يعني سبيسيفيك للكف سنتر، والادكشن تبعه كثير اقل. اوكي. وهو ايش اسمه؟ اسمه الديكساميثازون. الديكساميثازون والكودايين بيشتغلوا ايش؟ سنترالي اكتنج. تمام. اما عندي بريفرالي اكتنج زي ستيم انهاليشن والجليسرين. الجليسرين هو زي مرطب فرنجيال ديمالسنت، يعني برطب لي ايش؟ الايرويز خلينا نحكي. اما الستريم انهاليشن، كلنا جداتنا الله يعطيهم الصحة والعافية ويرحم من توفى منهم، كان يقول لك تعال اعمل ايش؟ تبخيرة. انت عندك الايرويز، تمام، صار عندك شو؟ زي irritation بسبب الدراي كف في ايش؟ البرونكاي. انت لما تيجي وتعمل ايش؟ ستيم انهاليشن، اشي فيه بخار وتتنفسه، بصير عندك زي لايننج لهاي ايش؟ المنطقة بهذا ايش؟ البخار وبهاي المركبات العطرية. فالاريتيشن اللي بيكون موجود هنا بقل، واذا قل الاريتيشن الكف شو راح يصير فيها؟ راح تقل. تمام. فانا عندي بريفرال وسنترال انتيتاسيفز. السنترال هم الاوبيويد ميكانيزمز، مثال عليهم الكودايين. نون اوبيويد ميكانيزم اللي هم ايش؟ الديكسا ميثورفان. اما اللي هم البريفرالي قلنا الستيم انهاليشن زائد ايش؟ الجليسرين، هذاك ايش؟ مرطب. هلا راح نحكي احنا عن الاكسبكتورنتس. اول اشي راح نحكي عن اللي هم الجوايفنسن. الجوايفنسن هذا هو اكسبكتورنت. اوكي. وهو سنجل ايش؟ انجريدينت. تمام. يعني بس مركب واحد بيتكون ايش منه، هو ايش؟ الجوافينيسين. تمام. هو commonly found وين؟ بالكف برودكت with ايش؟ كودايين او ديكستروميثازون. تمام. يعني صاروا يعطوك اللي هم الاكسبكتورنتس مع مين؟ مع الانتيتاسيفز كومبينيشنز. ايش بيعمل؟ قلنا بيزيد البرونكيال سكريشن، فبيقلل الفيسكاسيتي تبعت الميوكس، فبصير اسهل علي اني ايش؟ اعمل اطلعه. بيكون اسوشيتد مع ديزينس، بصير البيشنت بده ينام، سكن راش ايش؟ ونوجة. بتحفظوهم يعني مع بعضكم. هلا الدواء اللي هو الكودايين. الكودايين هو بيشتغل على السنترال نيرفس ايش؟ سيستم. decreases sensitivity ايش؟ تبعت الكف سنتر لستيمولاي اللي بتجيني من ايش؟ البريفري. فبالتالي الديكريزز ايش؟ الميوكس سكريشنز. يعني الوضع الطبيعي انا عندي الالفيولا، سوري، عندي هون البرونكاي، راح يروح يصير عندي irritation، يطلع وين؟ على البرين فوق، وين؟ على السنتر اوف كف. هذا الكودايين بيروح بيشتغل لي هنا. اوكي. بيعمل لي ايش؟ ديكريز للسنسيتيفيتي او سنسيتايزيشن. فبالتالي بتيجيني الستيمولاي، الكف ريسبتور ما بيعطي افكت معها، فبالتالي ما راح تصير عندي ايش؟ كف. هو ايش؟ له addictive potential. تمام. doses to get these effects are lower than those required for analgesia. الكودايين هذا له analgesic effect اللي هو بيقلل لي ايش؟ البين، ولكن الدوزز اللي انا بعطي فيها الكف بيكون شو ماله؟ للكف يعني as an antitussive الدوز بتكون اقل من الدوز اللي انا ممكن اعطيها اذا بدي استخدم analgesic افكت تبع الكودايين وانا فعليا ما بستخدمه. طيب ايش الادفيرس افكتس من اسمه؟ كودايين كونستيبيشن راح يعمل لي. الدي هاي شغلتين اللي هو ادكشن وايش؟ ديسفوريا. البيشنت راح يكون مكيف ومبسوط وهو باخذ الكودايين. تمام. الدواء الثاني اللي هو ايش؟ ديكستروميثازون. حكينا انه هو لس ايش؟ ادكتيف، ولكن انت اذا استخدمته بكميات كثير كبيرة ممكن يعطيك ايش؟ ادكتيف سيمبتومز. تمام. ولكن الادكتيف افكت تبعه كثير اقل من الكودايين، وهو اساسا سينثيتيك ديريفاتيف من المورفين، وحتى الكودايين هو سينثيتيك ديريفاتيف من وين؟ من المورفين. تمام. ما له اي انالجيسيك افكت. تمام. يعني الكودايين له انالجيسيك افكت، اما الديكستروميثورفان ما له ايش؟ انالجيسيك. تمام. انالجيسيك افكت بالانتيتاسيف دوزز. تمام. هلا الادفيرس افكتس تبعونه كمان ايش مالهم؟ اخف. فالكونستيبيشن راح، الديسفوريا قلت ولكنها شويه موجوده،
والادكشن برضو ايش نسبيا ايش راح. فات لو دوزز انا مش راح يكون عندي ايش ادكتيف بروفايل للبيشنت. تمام. لازم انه يكون عندي بوتنشال للدراج ابيوز بالديكستراميثورفان، لانه هو زي ما بتعرفوا ديسفوريا ات هاي ايش دوزز، اما ات لو دوزز ما بيكون عندي هاي ايش الشغلات. وبرضه بدك تنتبه انه هذا الديكساميثورفان انت ما بتعطي لبيشنت تشيلدرن معروف انه هو عنده مثلا ازمه او معروف انه عنده ايش الرجيز، لانه ممكن انه يروح يعمل لي هيستامين ريليز اوكي والرجيك اميون ايش رياكشن بالتشيلدرن اللي هم سسبل للالرجيك رياكشنز. تمام. فبالتالي الديكستروميثورفان بهذول البيشنت لازم انه يتم استخدامه بشكل ايش لما يكون يعني absolutely necessary وفيش عندي حل ثاني. تمام. برضه بيعمل لك ايش نوجيا او فوميتنج. فانت بتقدر تلاحظ الان الادفيرس افكتس بين الديكساميثازون شو كانت والديكستروميثورفان شو كانت. الله يوفقكم ويعطيكم العافية. محاضرتين هذول سريعات ان شاء الله انكم تكونوا استفدتوا، واي سؤال انا جاهز.